وين جاي يا صوفيا؟ من ألمانيا. جيت لعندك لأنه أنت أحلى، لأنه أنت أحلى شيء من كل لبنان. يقبرني كاسمك. وأنا بحبك كثير. بدك تقصي الشعرات؟ كيف بدك تقصيهم؟ لها هو كلهم بدك تشيليهم؟ ما دعان كثير حلوين شعراتك، ليك شو حلوين. غيري رأيك. إيه okay. شو؟ يعني لهان؟ ايه. إيه. والغرة شو بنعمل فيها؟ نعمل لك هيك curtain bangs حلوة؟ إيه. شو رأيك؟ إيه. هيك بنقصهم لهون، ما كثير لهون، لهون إيه. شوي كمان و curtain يعني. bangs. إيه. ايه؟ يلا. Let's roll!